تفضل. الله سبحانه وتعالى قد تحدى بهذا القرآن الجن والإنس على أن يأتوا بمثله، ما استطاعوا. قال ربي جل في علاه في سورة الإسراء: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. تحداهم الله عز وجل ولم يستطيعوا أن يأتوا بمثل هذا القرآن، ثم تحداهم ربي جل في علاه على أن يأتوا ب10 سور. قال الله جل وعلا: أم يقولون افتراه قل فأتوا ب10 سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. ما استطاعوا أن يأتوا ب10 آيات، ثم تحداهم ربي جل في علاه على أن يأتوا بسورة. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله، ما استطاعوا أن يأتوا. ثم تحداهم الله جل وعلا أيضا بآية. قال الله عز وجل: فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. يقول الشيخ ابن عثيمين: بحديث مثله بآية مثله. الله عز وجل من إعجاز هذا القرآن أن الله جل في علاه قد تكفل بحفظه جل في علاه. الله عز وجل هو الذي تكفل بحفظ هذا القرآن العظيم المعجزة الخالدة. الله جل في علاه يقول: إنا، وهذه النون نون العظمة، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الإنسان القرآن ليس هو فقط محفوظ، بل حتى الذي يحفظ القرآن محفوظ. الله أكبر، يا الله. حتى الذي يتلو كلام الله عز وجل يحفظه الله عز وجل من الوقوع في المعاصي. فإن هذا القرآن من تمسك به أصبح على الصراط المستقيم. قال عليه الصلاة والسلام: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. الله أكبر. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك.